أنا جد سعيد أني دخلت في قائمة يعني الأبطال، دخلت في تاريخ الجزائر. وأنا جد سعيد كذلك أني زرعت الفرحة في الشعب الجزائري، كل المسلمين والعرب. أنا جد سعيد كذلك أني انتصرت وعملت وضبط، حققت اللي كنت باغية، والخير مازال إن شاء الله. أنا جد سعيد كذلك لأنه بعض المسؤولين في الجزائر، الحكومة الجزائرية تعطيهم أمانة، تعطيهم مسؤولية حتى يدعموا الرياضي باش يقدر يفرح الجزائريين في الألعاب الأولمبية ولا، لكن للأسف المسؤولين هذو خيبوا ظن الجزائريين وخيبوا ظن الحكومة الجزائرية. ولكن الحمد لله، ونختم الفرصة كذلك الفوز تاعنا هدية لجميع الرياضيين اللي شاركوا هنا في الألعاب الأولمبية. هذا بذاته يعتبر إنجاز، وصلوا للمشاركة في الألعاب الأولمبية بالتلاعب بعض المسؤولين، بالتلاعب بعض يعني رغم أن الحكومة الجزائرية الدعم اللي تمده للرياضي الجزائري، الدعم اللي تمده للرياضة الجزائرية، الدعم اللي تمده حتى الشاب الجزائري والرياضي الجزائري يرفع العلم في المحافل الدولية، من بعض المسؤولين من مقدمة لهم هذه المهمة يتلاعبوا بهذه المهمة، ما يقوموش بالواجب على أتم كما قلنا على أتم المعنى. إن شاء الله من القدام إن شاء الله يفيقوا شوية، لأن هذه الألعاب الأولمبية والبطولات تعتبر كما قلنا زجاجة تاع العرض تاع البلاد. أود أن أسألك، لم نشاهدك سعيد جدا، لم تحتفل بطريقة كبيرة، هل كنت تود الذهب؟ بطبيعة الحال كنت حاضر، نحاول حبيت نحافظ على اللقب تاعي، لأنه السباق ما كانش يعني صعب ولا فهمت كيفاه، كان يبدو في متناولك. نعم، ولكن للأسف هذه المسابقات، هذه المقابلات ما تقدرش. توفيق، لما نقول سباق تكتيكي، هذا كان تكتيكي إلى أبعد الحدود، 53 تقريبا توقيت السيدات. نعم، ولكن تلعب في الأمطار الأخيرة نلعب. الحمد لله أنا راضي، يعني وفقني ربي سبحانه وحقق الميدالية. أبطال كثار مثل كيبروب للأسف، عبد العاطي إلى إيجيدار، يعني أبطال اللي كانوا مرشحين يفوزوا وما فازوش. هذه الحمد لله أنا وفقني ربي وحققت هذه الميدالية وأعطاني القوة، راضيين بها، وإن شاء الله الشعب الجزائري يكون فرحان. والإنجاز هذا فقط تاع ميداليتين، هذا ما حققتهم الآن، الحق الشعب الجزائري كله يفرح، كل المسلمين، كل العرب، إلا المسؤولين عن الرياضة في الدولة الجزائرية، لأنهم خيبوا ظن الشعب الجزائري، خيبوا ظن الحكومة الجزائرية، لأنه كما قلت قدموا لهم مسؤولية وما قاموش بالواجب، تلاعبوا، خرقوا العراقيل، كأنهم قاعدين يلعبوا مع، يعني قاعدين كيف نقول احنا ما همش قاعدين يعني المبتغى تاعهم ما همش حابين يطوروا الرياضة الجزائرية ولا يصنعوا إنجازات ولا ينوضوا بالرياضة الجزائرية. توفيق، شكرا لك، شكرا. إذن توفيق يبدو بأنه بإنجازه هذا يريد أن يقول بأن تحضير الرياضيين الجزائريين على غرار العربي برادة الذي ذهب في نفس السياق. طبعا نتمنى أن يحمل المستقبل أشياء جميلة، خصوصا بأن هناك جيل، هناك شباب كثيرين في الجزائر يطمحون ويمكن بإمكانهم أن يحققوا إنجازات أكثر مما حققه، لأن توفيق مخلوفي هو في حقيقة الأمر بمثابة الشجرة التي تخفي الغابة مع الأسف. شكرا جمال. اذا نتواصل ايها الاعزاء مع المنافسات. طبعا توفيق مخلوفي كان له قيمة كبيرة انه.